سلام معكم ياسمينة. لا ديرنيير فيديو اللي دازت كانت على الريجيم سيتوجين وكنت طلبت منكم واش تبغيو تشوفوا اون فيديو على لا براتيك وعلى كيفاش تبداو لو ريجيم. وصوني بزاف ديال لي ميساج ان بريفي اللي باغيين يعرفوا كيفاش يديروا لو ريجيم شنو ياكلوا وهادشي اللي جيت نقدم لكم اليوم في هاد لا فيديو. قبل ما نبداو بغيت غير نقول لكم ان الماكله في الكيتو سهله بزاف، يا ريان دو كومبليكي، تقريبا بحال الماكله العاديه اللي يمكن تكونوا دائما كتاكلوا، غير غادي تنقصوا منها بحال دابا لي بات ولا الخبز ولا السكر. اول نصيحه غادي ننصحكم هي انه قبل كاع ما تبداو هذا لو ريجيم حاولوا تنقصوا بشويه السكريات من لاليمونطاسيون ديالكم، كوم سا فو نالي با بروسكو فوتر كور ماشي على غفله غادي تقطعوا عليه كاع لي غلوسيد. حاجه ثانيه بغيت نهضر لكم عليها هي كيتو فلو ولا لا غريب سيتوجين. هادي سي با فريمون اون غريب، غير هما كيجيو بحال لي سيمبتوم د لا غريب، ميغرين، فيرتيج، مانك دو كونسونطراسيون، عند شي ناس كيمكن تجي اون كونستيباسيون ولا اون دياري، وهادو سو سون دو بوتي ايفي سكوندير اللي كيكونوا غير في الاول واللي عاديين بزاف. لا بروميير كوز ديال هاد لي سيمبتوم هو انه لو كور ديالنا عاد يسادابت، سي نورمال، سي ان نوفو مود دو في، واول مره كيتعلم انه يخدم بلي ليبيد او ليو دي غلوسيد، عاد كيتعلم انه يفرز بزاف ديال لي كورسيتونيك، وعاد كيتعلم انه يحرق لي ليبيد ويستخدمهم كانرجي. وسورتو في هاد المرحله الاولى كتكون واقعه اون ترانسفورماسيون او نيفو دي سيلول ديالنا او نيفو دي انزيم دو كور، لي هرمون تا هما ايزون بوزوان دو طون بور سادابتي، دونك سي نورمال اننا نحسو بشويه ديال العيا في الاول. لا دوزيام كوز هي لا بيرت ديليكتروليت. شنو هما لي الكتروليت؟ هما المغنيسيوم، البوتاسيوم، الصوديوم وحتى الماء. شنو يمكن نديرو باش نقصوا من هاد لي سيمبتوم؟ اولا نشربوا بزاف ديال الماء، صافا يدير حتى في لا بيرت دو بوين. ثانيا ناخذوا دي كومبليمون دو مغنيسيوم الا بغينا، وكاين حتى دي كومبريمي دو مغنيسيوم اللي فيهم دي فيتامين بي 6 اللي غادي يعاونونا ان ما تجيناش لا فاتيك بزاف. سينو الا مبغيناش ناخذوا دي كومبريمي كيمكن غير نسهلكوا بزاف ديال المأكولات اللي فيهم مغنيسيوم وبوتاسيوم. ثالث حاجه ما نخافوش من الملحه في الطياب، بالعكس اون ا بوزوان، حيت كما قلت لكم اون بير لو صوديوم، ولو صوديوم الي اسونسيال لو كور ديالنا. واخا ديما كنسمعوا انه الملحه ما مزياناش، ولكن في هذه الحاله اون بير داك لو صوديوم، اون ا بوزوان دو كومبونسي شي شويه. والناس اللي كتجيهم لا كونستيباسيون لا دياري، اونكور اون فوا سي تمبورير، كيمكن يكون هادشي دو سوا لو فيت انكم ما كتاكلوش اسي دو ليغوم، سوا انكم لي ليغوم اللي كتاكلوا فيهم دي فيبر اللي ما والموكمش، دونك غير حاولوا تبدلوا شويه في المأكولات اللي كتاكلوا وان شاء الله غادي تحسنوا. Et de toute façon, la grippe كيتو ما كتبقاش بزاف، كتبقى environ une semaine، حيت لو طون دادابتاسيون ولا لو طون اللي يخص لو كور ديالنا باش يدخل اون سيتوز هو entre 3 jours et 1 mois، ولكن حتى الا خدا لو كور ديالكم 1 mois باش يدخل اون سيتوز، راه ماشي داك لو موا كله غادي دوزوه بهاد لي سيمبتوم، غير في لي كيلكو بروميير جور دادابتاسيون. حاجه اخرى بغيت ننصحكم انكم ديروها في الريجيم سيتوجين هو انه تدخلوا لو سيترون كثر في لاليمونطاسيون ديالكم، سوا ديروه في لي فينيغريت ديال لي سالاد ديالكم، سوا الا بغيتيو غير في الصباح ديروه عصروا شويه ديال الحامض في الماء وشربوه غير بحال هكاك. علاش؟ بور بروتيجي لي غان اي بور ايفيتي انه يتكونوا الحجر في الكبد. انسويت بغيت نهضر لكم على السبور. بزاف ديال الناس سولوني واش يمكننا نديرو سبور. اي وي بيان سور، ما كاين حتى مانع انكم ديروا سبور، واي سبور بغيتيو، حتى لا ميسكولاسيون ولا الرونفورسمون ميسكولير، سا نفا با ان كونتر دو ريجيم سيتوجين، مازال يمكن لكم تكبروا لي موسكل ديالكم. غير هو كنصحكم انكم تسناو تدوز داك لا بيريود ديال لا غريب كيتو تا ما بقاوش فيكم داك لي سيمبتوم ويولف لو كور ديالكم. il ne faut pas forcer، بشويه عليكم عاد بداو لو سبور ابري، حيت دو توت فاصون لو سبور ما غيعاونكم في لا بيرت دو بوا كاوتور دو 20%، ولكن كنصحكم ديروه حيت مزيان لصحتكم. لو بوين سويفون اللي بغيت نهضر عليه هو مهم بزاف، هو سكون بو ابلي لا جورني ليبر ولا لو بلا ليبر. واش يمكننا يكون عندنا بحال دابا ان بلا ليبر اون فوا بار سيمين في الريجيم سيتوجين؟ La réponse est tout simplement non. علاش؟ حيت كما قلت لكم لو كور ديالكم كيمكن له ياخذ حتى شهر ولا اكثر باش انه يولف هذا لو مود دو في، باش انه يتعلم انه يحرق لي ليبيد ان طونك انرجي باش يدخل اون سيتوز كومبليت. دونك الا عاود كليتيو لي غلوسيد ولفتيو له لي غلوكوز، ça va lui prendre encore plus de temps باش انه يعاود يولف ويعاود يدخل اون سيتوز، بحال غادي تعاودوا داك لي زيتاب كلهم من اول وجديد. دونك كما كنا قلنا داك المره في هذا لو ريجيم كنوليو اون ماشين بغولي لي غريس، كيمكننا نفقدوا الوزن بالزربه، ولكن كومون اون بو فافوريزي انكور بلوس هاد لا بيرت دو بوا؟ تو سامبلومون بالصيام، صيام متقطع ولا لو جون انترميتون. وكنت هضرت لكم عليه بريفمون في لا ديرنيير فيديو، وقلت لكم كوم كوا سا كونسيست اننا نصوموا لمده 16 ساعه وناكلوا في اون فينيتر ديال 8 ديال الساعات، وفي هذيك 16 ساعه ما كنصوموش على الماء ولا على لي بواسون سون كالوري. دونك علاش كيعاوننا الصيام في لا بيرت دو بوا؟ اولا في هذاك الوقت اللي ما كنكونوش كناكلو فيه، ملي لو كور ديالنا كيحتاج لينيرجي بيسكو كيكون مدرب انه يحرق الدهنيات في لو ريجيم سيتوجين، كيمشي لي غريس اللي هما ستوكي في لو كور ديالنا وكيحرقهم كيردوهم انرجي.
ثانيا حيت ما كطلعش الانسولين. كما كنت قلت لكم داك المره الانسولين هي الهرمون ريسبونسابل دو ستوكاج دي غريس. دونك بلوس كطلع الانسولين بلوس كيتخزنوا الدهون في لو كور ديالنا. ملي ما كطلعش الانسولين شنو كيطلع في بلاصتها؟ الهرمون دو كرواسونس اللي هو ريسبونسابل انه كيحرق هذيك الدهون. وشنو هو اللي كيديكلونشي الانسولين؟ الماكله ديال لي غلوسيد والماكله توكور. واخا غادي تطلع قل من الا كلينا السكر، ولكن واخا هكاك غادي تساهم شويه ديال لو ستوكاج دي غريس. دونك داكشي علاش كنصومو باش ما ناكلوش ما طلعش انسولين. دونك في الريجيم سيتوجين لو بلو غران افونتاج هو انه كتنقص لنا لا فاتيك بزاف، كتنقص لنا لا فان اي لابيتي. دونك كيسهل علينا هذا الصيام وما كيبقاش يجينا الجوع بزاف. دونك ليديال هو انه نبداو بشويه بشويه نقصوا من هذيك لا فينيتر ديال 8 اور د الماكله 7 h 6 h 5 h 4 h au lieu de 3 repas par jour. نبداو بشويه بشويه غير 2 repas par jour et si possible un seul repas par jour. ولكن بيان سور سو يكون ان غران repas اللي هو كونسيستون اللي فيه بزاف ديال لي نوتريمون ويكون فيه خضره بروتين اي ليبيد. اي كوم سا غادي تسهلوا عليكم اكثر فقدان الوزن. دونك هادو هما من اكبر لي زافونتاج ديال لو ريجيم سيتوجين، ديال انه اون فوا كتكونوا ادابتي وكتكونوا اون سيتوز كتولي عندكم بلوس دينيرجي، ما كتبقاوش تعياو دغيا، كتوليو بوكو بلو كونسونطري وعندكم اون كلارتي مونطال وكتنقص لكم لابيتي ولا فان وحتى داك لي زونفي دو سكر كينقصوا. اي سي سكي فا مو موني لو بروشين بوين واللي هو اكثر حاجه يسولوني عليه الناس اي سي نورمال، اللي هو شنو ناكلو في هذا لو ريجيم. كيما قلت لكم في الاول سي با كومبليكي وما خصكمش تبدلوا بزاف ديال الحاجات في لاليمونطاسيون ديالكم. بحال دابا الا كنتو مولفين تاكلوا دي طاجين، كلوا دي طاجين غير هو لي ليغوم اللي عندكم الحق فيهم وبلا خبز. كيمكن لكم اوسي تاكلوا دو غراند سالاد فاريي فيهم دي كروديتي، افوكا، ديروا عليهم فروماج، شاركوتري، كورنيشون، سكو فو فولي، وديروا دي فينيغريت في ميزون ولا دي صوص في ميزون باش تكونوا متاكدين ان فيهم زيوت صحيه وما فيهمش دي سكر اجوتي. ولكن يمكن لكم ديروا دي بلا فيهم بحال دابا طريف ديال اللحم مع بوكو د ليغوم وديروا اون صوص اللي مصوبينها في الدار بحال اون صوص بلانش ولا اون صوص فروماج، ويكونوا بيان سور لي ليغوم واللحم يكونوا طايبين في الزبده ولا في الزيت. Et je vous conseille soit l'huile d'olive soit l'huile de coco, et pour la cuisson encore mieux l'huile de coco. Pour le petit déjeuner كيمكن لكم ديروا des omelettes باش ما بغيتيو épinards, champignons, fromage, charcuterie. Vraiment vous pouvez vous faire plaisir، ما غتحسوش براسكم انكم محرومين من شي حاجه parce qu'on peut manger bon et sain في هذا le régime. Alors pour les envies de sucre بزاف ديال لي ميساج وصلوني تيقولوا لي اننا كتعجبنا الماكله حلوه بزاف، كيعجبونا لي غاتو، كيعجبنا الشوكولا و on n'imagine pas اننا نقطعوهم من حياتنا. جو كومبرون كي خصكم تعرفوا انه شنو اللي كيعطينا اكثر لي زونفي سكر هو الانسولين اللي طالع في الدم. بيسكو حنا اون ستابيليزي الانسولين افيك لو طون هاد لي زونفي دو سكر غادي ينقصوا بزاف. واللي خصكم تعرفوا هو انه عندنا الحق في ستيفيا. ستيفيا محلي طبيعي 100 كالوري، ما كيتحولش جلوكوز وما كيطلعش السكر في الدم. دونك il est permis في le régime cétogène. غير هو ما تكثروش منها بزاف pour ne pas prêter à confusion le cerveau ديالكم. حاولوا بحال دابا 1 à 2 fois par semaine غير pour vous gâter ديروا une petite recette à base de stevia. كيمكن لكم aussi ديروا chia pudding تحليوه بستيفيا وديروا فوق منه دي fruits rouges حيت on a droit aux fruits rouges fraise myrtille framboise. ولا كيمكن لكم تاخذوا دي morceaux de chocolat noir غير هو خصو يكون minimum 90% de cacao حيت en plus الشوكولا فيه بزاف الفوائد، بزاف ديال لي زانتي اوكسيدون اللي مفيدين للذات ديالنا بزاف. Ceci dit, si vous avez besoin d'autres idées de recettes, soit salées, soit sucrées, pour le régime cétogène, كيمكن لي bien sûr ندير لكم des vidéos, mais en attendant, قلبوا في يوتيوب كاين des tonnes d'idées، ولا يمكن لكم تقلبوا حتى في Pinterest، c'est une excellente source d'inspiration pour les recettes cétogènes. وإلا بغيتيو بلوس d'astuces باش تنقصوا من الاستهلاك ديال السكر في الاليمونطاسيون ديالكم، عندي une vidéo dédiée اللي غنخلي لكم لو لين ديالها لتحت. اخر نقطه بغيت نهضر لكم عليها هي شحال خصنا ناكلو وباش نعرفوا اننا ما فتناش الحد، وباش نعرفوا اننا بقينا في لي بروبورسيون ديال الريجيم سيتوجين. اول حاجه كلوا ملي يكون فيكم الجوع، طونك مازال يمكن لكم تصبروا مازال ما فيكمش الجوع ما تاكلوش. ثانيا كما قلت لكم مع لو ريجيم سيتوجين كتنقصنا لا فان كتنقص لابيتي. دونك ني تاكلوا وتحسوا براسكم شبعتيو حبسوا، ما تاكلوش كثر من الطاقه ديالكم. ثالثا الا بغيتو تعرفوا لي بروبورسيون ديالكم واش هما هذوك ان تيرم دو ليبيد بروتين اي غلوسيد، يمكن لكم تخدموا لا ميثود اللي درت لكم عليها ديك المره. بحال دابا هذا هو لو بلا ديالكم، لا موتيي دو بلا يكون فيها لي ليغوم لي كروديتي ديالكم اللي هما لي غلوسيد، غير هو بما انهم فيهم لي فيبر بزاف كنقصوا لي فيبر من لي غلوسيد كيعطيونا لي غلوسيد نت. لو كار دو بلا غادي يكون فيهم لا سورس دو بروتين ديالكم اللحم ولا الدجاج ولا البيض ولا الحوت، اي لوطر كار دو بلا غادي يكون فيه
لا سورس دو ليبيد بحال دابا الزبده ولا الزيت باش غطيبوا ولا لافوكا ولا فروماج ولا كريم فريش اكسيتيرا. غير هاد لا ميثود افضل تطبقوها قبل ما طيبوا، كوم صا بحال دابا الا كنتيو غادي طيبوا بالزبده قبل ما تذوب غيكون عندكم طريف ديال الزبده صحيح، ولا بحال دابا في لا سالاد قبل ما تخلطوا لا سالاد ديالكم تفرقوا بين لي كروديتي بين لا سورس دو بروتيين كان الا كنتيو غديروا بيض ولا شاركوتري اي لا سورس دو ليبيد بحال دابا لافوكا ولا لا فينيغريت ديالكم. Quatrièmement, il y a la méthode la plus exacte et la plus fiable de calcul des macros et des calories. Pour le calcul, غادي خصكم تكونوا كتوزنوا الماكله ديالكم ولا او موان عندكم une approximation على شحال كتاكلوا، وغادي خصكم تكون عندكم اون ابليكاسيون بحال دابا انا جوتيليز لابليكاسيون ماي فيتنس بال، ولكن كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون اللي كيحسبوا لي كالوري ولي ماكرو. كوم سا كتكونوا متاكدين انكم بقيتيو في داك لي بروبورسيون بحال دابا انا كنحاول نبقى في 70% دو ليبيد 25% دو بروتين و 5% دو غلوسيد. غير هو لابليكاسيون ما كتحسب لكمش لي غلوسيد نت، ولكن كتخرج لكم لي فيبر، دونك غادي تنقصوا لي فيبر من داك لي غلوسيد باش يخرج لكم لي غلوسيد نت. خليو لي تحت ان كومونتير واش تبغيو انني ندير لكم اون فيديو ديتايي على كومون كالكولي لي ماكرو et les calories. Généralement pour les femmes on essaie de manger environ 1200 calories par jour باش نقصوا من الوزن. pour الرجال je pense c'est 1600 calories، ولكن pour le régime cétogène c'est pas vraiment précisé، mais كما كنت قلت لكم كلوا منين يجيكم الجوع وحبسوا منين تشبعوا، c'est ça le principe. وكما كنت قلت لكم le plus important هو تحترموا les normes ou les proportions ديال ليبيد par rapport aux protéines et glucides. غير هو حاولوا تاكدوا انكم vous avez assez de nutriments وانكم vous avez mangé assez de légumes في la journée. Donc voilà, je pense ان هادو هما كاع لي زانفورماسيون اللي يمكن تحتاجوها باش تبداو لو ريجيم سيتوجين. Bien sûr, si vous avez d'autres questions, خليوهم لي في les commentaires ولا بغيتو تصيفطوا لي un message en privé Facebook ولا في Instagram. Instagram c'est the happy place with Yasmina. تبعوني فيه عافاكم. إلا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا لي un j'aime s'il vous plaît, ça m'aide beaucoup et ça me fait vraiment plaisir. Et si vous ne l'êtes pas encore, abonnez-vous لتحت et n'oubliez pas la petite cloche باش تجيوكم لي نوتيفيكاسيون فاش ندير لكم لا بروشين فيديو. وقولوا لي في الكومونتير شنو تبغيو انه تكون في لا بروشين فيديو، واش نهضروا بلوز ان ديتاي على الفوائد ديال الصيام، واش الا بغيتيو نوريكم كومون كالكولي لي ماكرو اي لي كالوري، ولا بحال دابا نوريكم دي ريسيت ولا شنو كناكل انا في النهار في لو ريجيم سيتوجين. فيتمو فو بروبوزيسيون باش ندير لكم لي فيديو اللي نتوما باغيين تشوفوهم اللي نتوما عاجبينكم. دونك تهلاو في راسكم بزاف، خليكم في راحه الله.